خورفكان منطقة خرافية مو موجودة على سطح الأرض، وحنوع زبدة. هاي كيفكن؟ ورجعنا لكم علا وياسين معكم. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ اليوم الجو شوبت الدنيا بالإمارات. دبي هون يمكن الحرارة صارت فوق ال40. ما خرج كتير نوقف تحت الشمس ونحكي لكم المقدمة، فخلوا على السريع تخبركم وين مشوارنا اليوم نحن رايحين بجولة على مدينة خورفكان. مدينة خورفكان هي مدينة تابعة لإمارة الشارقة بس بعيدة عنا، بتقع على خليج عمان. مدينة بتتميز بالطقس الحلو اللي هنيك وحتى فيها جبال، فاستنونا لحتى ناخدكم معنا بهي الجولة. بس لحظة شوي قبل ما تروحوا، شوفوا على وين واقفة. لقيت حل لفرق الطول. اضحك محمد، اضحك عبد الله، اضحك في العلم، اضحك. طبعا بهيك جو من الأساسيات أول ما نركب بالسيارة نشغل الايسي، نحكي لكم شوي عن خورفكان. أنا بدي أحكي لكم قصة، إنه أنا كنت مفكر خورفكان منطقة خرافية مو موجودة على سطح الأرض بسبب مسلسل سوري كان اسمه جميل وهناء. كانت أم محمود يسألوها وين ابنك؟ قال لهم مسافر على خورفكان. عند ابني خورفكان اللي جنب الفجيرة اللي قبلها كلبة بعد دبا مو دبا يعني. لما اجيت على الإمارات انصدمت إنه هي طلعت مدينة هون بالإمارات وتابعة لإمارة الشارقة. هذه خورفكان مدينة السحر حيث طاف بها الجمال. تبعد عن دبي تقريبا 125 كيلومتر، تقريبا ساعة ونص بالسيارة. طبعا نحن هلا قطعنا تقريبا نص الطريق مثل ما شايفين هون، بقيان 25 دقيقة لنوصل دبي. مثل ما شايفين مطلة على الخليج العربي، خورفكان على الجهة الثانية مطلة على خليج عمان. علا عندها سواقة لسه 25 دقيقة، الله بصبرك. شو بدي أعمل؟ قدري ونصيبي. خليكم معنا هلا، حنفوت تقريبا بمنطقة الجبال، حنصور لكم شوي من المناطق، وحتى الجو بلش يختلف شوي عن دبي، يعني درجة الحرارة بلشت تنزل. طبعا نحن هلا كل ما عم نطلع عم تختلف درجة الحرارة. أول ما طلعنا من دبي كانت 45، نزلت الحرارة ل 43. حتى هلا ونحن عم نمشي بين الجبال حسينا إنه أداننا عم بتطنطن. يبدو إنه هون المنطقة زراعية وفي عندهم محاصيل زراعية موسمية مثل البطيخ والبردقان وهالقصص هي، بيطلعوا بيبيعوها على الطريق. ما بعرف شو الترتيب بالضبط، اللي بيعرف يخبرنا. طبعا وهي فوتتنا هلا بالنفق، نفق الروغ، نفق طويل بقلب الجبل. نحن فعليا هلا بقلب الجبل مثل ما لكم شايفين، النفق طويل جدا. طبعا من وصلتنا على خورفكان أول شغلة بتشوفوها على طريقكم هي حديقة شيس ووادي شيس. هاي دخلتنا من الباب الرئيسي. طبعا كونسبت حديقة شيس مختلف شوي عن باقي الحدائق العامة، لأنه مثل ما شفتوا خورفكان مشهورة بالجبال، فالحديقة المبدأ تبعها هو بيقوم عن إنك تتسلق على الجبال أو تعمل ممشى بقلب الجبال، وبنفس الوقت منتزه للعائلات وللأطفال. وبحكم طبيعة خورفكان عبارة عن جبال، فمنلاقي فيها كتير شلالات وينابيع مياه طبيعية. طبعا ما بدنا ننسى انه الحديقة فيها مناطق مخصصة للشواء وفيها كمان مناطق ألعاب للأطفال. طبعا يلي ماله رياضي ما بنصح يجي. طبعا كونسبت الحديقة هون حلو وغريب. ليش؟ لأنه بين الجبال مو متكلفين الجماعة، يعني وادي صغير حولوه لحديقة. بعد ما خلصنا جولتنا الأولى بحديقة شيس انتقلنا على منطقة تانية اسمها وادي شي. وادي شي يا جماعة هو أحد الأودية اللي كتير مهمة بخورفكان، وبيحتوي على شغلتين كتير مهمين. أول شغلة هي سد الرفيصة، بس قبل ما نورجيكم السد حنورجيكم قرية نجد المقصار التاريخية. قرية نجد المقصار قرية تراثية بامتياز. ليش؟ لأنه هون هي القرية قديمة كتير، بيوتهم مصنوعة من حجارة وطين، والأسقف تبعها من سعف النخيل، يعني كل شي فيها هون تراثي. أنا عشقي وغرامي هي القصص.
وحاليا وراي برج المقصار. برج المقصار واحد من الأبراج الدفاعية الموجودة على جبال خورفكان. هذا البرج على أعلى قمة الجبل. طبعا بيحكى أن هذا البرج تم بناؤه من حوالي 300 سنة، وهو واحد من الأبراج المنتشرة على جبال خورفكان. هاي برج تاني موجود على مسافة بعيدة منه. طبعا بدنا نخبركم معلومة كتير مهمة، إنه الحمار هو أول وسيلة تنقل للبشر، يعني حتى قبل الجمل. هون معنا مستر دونكي. طبعا نحن يا جماعة هلأ بمزرعة، لأنه خورفكان مثل ما قلنا لكم من قبل مشهورة بالزراعة وبالمزارع اللي فيها. وهلأ حاليا حنعمل جولة سريعة بوحدة من هي المزارع الموجودة بخورفكان وراء السوق القديم. نحن خبرناكم ببداية الفيديو انه حناخدكم جولة بسد رفيصة نورجيكم اياه ونعرفكم عليه. السد كتير حلو، فيه أنشطة ترفيهية كتير، بس للأسف الدنيا عيد. الشرطة كانت سادة الطريق لأنه كان كتير معجوق. بتعرفوا أنتوا هلأ الإجراءات الاحترازية، وحنوع وعلا عم تتمشى وعم تكتشف الخضار اللي هون. هاي حصرهم تمر. شوفوا هلأ معنا في بيبي تمر. كتير الجو هون حلو، الطقس مختلف، ريحة الخضار، ريحة المزروعات هون، شجر التمر. في من قدامي هلأ حورجيكم كمان في الفليفلة كتوقات. ويلي بده يجي زيارة على خورفكان مستحيل ينسى يمر مرقة على السوق القديم تبع خورفكان. سوق تراثي قديم وحلو. تعالوا معنا. مكان هذا السوق قريب من ميناء خورفكان. ريحة البخور معبية السوق. جو هون كتير حلو، يغلب عليه الرطوبة أكتر من المكان المرتفع، كان شوي أبرد. المكان حلو عن جد، السوق شعبي هيك وفيه روح. ما بيصير تزور السوق القديم بدون ما تتغدوا عند مطعم الحصن. مطعم الحصن من أهم المطاعم المشهورة بخورفكان، حتى هو مقابل متحف الحصن، يعني تابع لتراث خورفكان. وبس هو عبارة عن مطعم، كمان دكان فيه الشغلات القديمة للطبخ وللأكل الإماراتي. مطعم كتير أجواءه حلوة، أجواء عيد. معجوق ملاحظين الصوت يمكن حوالينا هلأ. علا طلبت سمك هامور. المنطقة هون ساحلية فالسمك عم يكون فريش، وأنا طلبت مجبوس لحم. أكلة المجبوس مجربينها وعاملين عنها حلقة كاملة بدبي. بحبها كتير وحابب أرجع عيدها هون بخورفكان. شغلة من الشغلات اللي أنا كتير حبيتها بهالمطعم إنه الأسعار سوبر حلوة. يعني تخيلوا الوجبات عندهم مجبوس لحم والدجاج وهي القصص والحنيذ كله حوالي 25-30 درهم. السمك بيختلف أسعاره بس مو كل هالشي كتير مرتفع، حوالي 50-60 درهم. يعني الأسعار سوبر واو. داركم. اثنين من أهم الأطباق اللي هون هي الحمص والفول، النخي والباقلة. الحمص هون بيسموه نخي والفول بيسموه باقلة مثل إخوتنا بالعراق. الباقلة هو الفول بس اللي حبته كبيرة. خليني أنا كمان جرب النخي لأنه علا بلشت بالفول، يا قاتل يا مقتول. كتير قريب من البليلة، كتير طيب. طعمته مثل الفول النابت. ما فينا ننسى المخلل الإماراتي أو الطرشي. نملة اسمه؟ نملة. نملة. راحت عليكم كيف بتنفتح علبة نملة. نملة هو عصير إماراتي قديم من حوالي 40 سنة، عصير توت. طبعا عصير غازي، وهلأ حندوقه لأول مرة. منعش. حاسة حالي عم بعمل دعاية. منعش. أهم طبق مقبلات بحري الكالاماري. وهي وصل الهامور. الحلو بالمطعم هون انه كله بيجيبوه فريش لانه المينا قريب من عندهم، وبينشوى على الفحم هون بالمطعم. يعني الريحة بتشهي والمنظر خرافي. وانا هلا حانقض عليها لانه كتير جعت، انه نحن صرنا من الصبح طالعين ما اكلنا شيء. الله،
شي شكله ناهي على الآخر. زبدة. وهي هلا وصل مجبوس اللحم تبعي، ولازم دائما باللحم واللحم الضاني، اللحم الضاني. بالنسبة لي هذا الطبق الإماراتي الأول بصراحة، يعني جربته كذا مرة ولهلا كل مرة برجع بعيده، وهون كتير طيب طالع معه. الحمد لله تم القضاء على السمكة بنجاح. وبعد هالأكلة هي ما بتحلى غير بالشاي، دبس التمر. لا تفكروا تطلبوا هاي الأكلة غير تازة، إذا ما وصلتكم سخنة رجعوها. طبعا يا جماعة بعد ما هلأ عبينا الكروش حنكمل تمشاية بالسوق القديم. وبقلب السوق منلاقي معارض تراثية مختلفة بتورجينا تراث تبع خورفكان والإمارات بشكل عام. راديو قديمة لجماعة السلاح، الكار تبع الببجي موجودة هون. يعني أنا كتير بنبسط بالمناطق التراثية والشعبية، هيك بتذكرني بأيام زمان وبأهلنا كيف كانوا، والحياة قد كانت بسيطة. وحتى إذا بدكم تشتروا هدايا تذكارية وسوفونير تلاقوها من هون من السوق القديم. اللي عجبني أكتر شي هون كتير مهتمين بتعريف العالم والسياح وكل العالم من برا عن التراث تبع خورفكان والإمارات. بكل زاوية من زوايا السوق في مكان بيحكي قصة وتاريخ. قديش كرياتيف باللي عاملينه هون، انه عاملين فرم من حطب وعلى اساس عم يعملوا بقلبه هريس. وعلى وليدي ويوم البغاضة دروبع ما ضكتنا، ويوم البغاضة وليدي دروبع ما ضكتنا. وين الصوت؟ Excuse me؟ وركبت على اليبل وليدي ريت حافر خيل، مسبسبة على اليبل وريت حافر خيل. هذا الصوت اللي سمعانينه هو صوت امرأة عم بتغني أغاني تراثية، بس مو امرأة حقيقية، صوت مسجل تسجيل. وهيك يا جماعة بنكون غطينا لكم جزء كتير منيح من خورفكان، ما غطيناها كلها، لسه في كتير أماكن حلوة نزورها. في السد كان لازم نزوره، وفي أماكن تانية لنشاطات ترفيهية هون قريبة كمان علينا بالفجيرة ودبا الفجيرة. في كتير أماكن حلوة وقريبة، وبننصحكم تجوا على كل الأماكن اللي إجينا عليها، لأنه عن جد مو لأنه عم نصور، لا نحن انبسطنا بهي الجاية. وهلأ يا جماعة خبرونا بالكومنتات إذا عجبكم هذا الفيديو، وإذا حابين نعمل جولة تانية بخورفكان. ولا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، وتتابعونا على السوشيال ميديا، على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك. بنشوفكم بالحلقة الجاية. سلام.